السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان ان شاء الله؟ يا ربي تكونوا كاملين بخير على خير. بنات، ما غاديش نطول عليكم، غنقول لكم مرحبا بكم، بسم الله على بركة الله، في قصتنا جديده. سميتي ليلى، عمري 25 سنه. قصتي غتبدا ملي كانت عندي 16 سنه. كنت كنقرا مزيان من المدرسة للدار. واحد النهار غادا للمدرسه، كان الشتا والبرد بزاف. داك النهار الشتا ما حبساتش. انا غادية في الطريق، تلقاني واحد الولد ما كنعرفوش، قال لي: اختي، هاكي هاد المظل حتى ترجعيه ليا من بعد. انا ما بغيتش، قلت ليه لا. هو بزو عليا، صافي خديتو. كنت يلاه غنشري المظل mais ما كتبش. مشيت قريت، خرجت مع 6، تميت غادا للدار، انا نتلقاه كيتسناني حدا واحد الزنقه. شفتو وانا نعطيه المظل ديالو، قلت ليه شكرا. قال لي: بلاتي، مالك خايفه؟ قلت ليه راه خاصني نمشي للدار دغيا. قال لي: عطيني نمره التليفون. انا ديك الساعة ما كانش عندي التليفون. قلت ليه: خويا، راه ما عنديش تليفون، لاش اصلا باغي النمرة ديالي؟ قال لي: غير اصدقاء وصافي. صافي انا مشيت خليته. انا البنت الوحيدة اللي عند والديا، كنت مفشه بزاف. ماما كانت حملت شحال من مره، ولكن كيخسروا ليها. ولداتني انا، كانت غادي تموت، منع عليها الطبيب تحمل. انا تزاديت على 7 شهور. بابا كان موظف، كان ديما كيهدد ماما، قال لي: انا ما بغيت، انا بغيت الولد. ديما كيهددها باش يتزوج عليها. ماما شحال من مرة خطرت براسها واخا منع عليها الطبيب تحمل. شدينا العطلة ديال الدورة الثانيه، جبت مزيان، والدي فرحوا بيا بزاف، جاوني كادوات بزاف، داز كلشي مزيان. وصلت القراية ديال الدورة الثانيه، هنا فين غتبدا القصة ديالي. مشيت داك النهار للمدرسة فرحانة بزاف، لحقا جبت مزيان، وانا نلقى داك الولد اللي كان عطاني المظل. قال لي: السلام اختي، واش عقلتي عليا؟ انا نقول لي: اه، واش انت بخير؟ قال لي: لاباس. انا نقول ليه: راني قارية دابا، غادي يمشي عليا الحال. قال لي: بغيت نهضر معاك في موضوع مهم، واش نتلاقاك مع العشيه؟ قلت له، قال لي: معاش خارجه؟ قلت له: مع 5. قال لي: صافي، مع 5 غادي نتلاقاو. وانا نمشي قريت، خرجت تميت جايه، ما ظنيتوش غادي تسناني حتى نخرج، وانا نلقاه. قال لي: شوفي، النهار الاول عجبتيني وبغيتك للزواج. السيد دخلني طول وعرض، دخلني بالمعقول. راكم عارفين حنا دغيا كنطيحو فاش الراجل كيدخلنا بالمعقول. جلست معاه نص ساعه. قلت ليه: فين كتسكن؟ قال لي: غير هنا. قلت ليه: اش كدير في حياتك؟ قال لي: خدام. قلت ليه: اه، عليها ما كنشوفكش. قلت ليه: شحال في عمرك؟ قال لي: 28 سنه. قال لي: انتي؟ قلت ليه: 16 سنه. قال لي: انتي وليتي مرتي، غنجي نخطبك ملي نقاد الامور ديالي ان شاء الله. شوفي، هكا التليفون. عطاني تليفون عادي، قال لي: خبيه حتى نتعرفوا على بعضنا ونجي لداركم. صافي تيقتو، خبيتو. صافي قلت ليه: بسلامه، خاصني نمشي للدار. مشيت للدار، سولاتني ماما، قالت لي: فين تعطلتي هاد الساعة كامله؟ قلت لها: راه استاذ عوض لينا ساعة على حساب الدعم. قالت لي: والله يوفقك بنتي. ماما تيقاتني، وعلاش ما تيقنيش وانا كنقرا لها مزيان؟ ولا كل اللي يصوني عليا. انا ولفت بزاف، كلا لي عقلي بالهضره، ولكن ما كنشوفوش بزاف، مرة في شحال. واحد النهار قال لي: الوالدة ديالي بغات تهضر معاك. انا فرحت بزاف وطارت بالفرحه، علاش ما غاديش نفرح؟ غادي نتعرف على عكوزتي. دوزها ليا، هضرت معايا، الاداب والصواب، يا سلام، هاد الناس مزيانين. دازت مده، قال لي: انا جيت لعندك، فين نتلاقاك؟ كانت ديك الساعة عيد الحب، جاب لي الورد والشكلاط. قال لي: عافاك، غيبي هاد نص النهار ودوزي معايا، انا شحال ما شفتك مرتي. صافي غيب، داز داك النهار زوين بزاف، زوين وخايب بزاف، حيت هنا فين غتبدا المعاناة ديالي. صافي غلطنا، بديت كنبكي. قال لي: انتي راه مرتي، ما عندك مناش تخافي. صافي مشيت للدار، قالت لي ماما: انتي ماشي هي هذيك. قلت لها: ماما، غير ما فهمتش واحد الدرس وقلتها للاستاذ وما بغاش يعاود يشرح ليا، وبقى فيا الحال. وليت كنمشي للمدرسة وانا ساهيه. كلشي بدا كيشك فيا وسولني: مالكي؟ انا مصدومه، ما عمري تخيلت راسي غندير هكا. ما بقيتش كنجيب مزيان في الفروض. مشيت للدار، في الليل كنبقى نصوني عليه، السيد طافي التليفون. مالو هذا؟ ياك قال لي ما تخافيش، انتي مرتي وكذا. شهر وانا على هذا الحال، ديما طافي. ناري ضغط، اش ندير؟ ميمتي قفرتها، شنو نقول لماما؟ واحد النهار ماما كانت مطيبه الحريره، عطات ليا باش نتعشى، وانا نمشي غير عطاتني زلافه عاشقه الاولى، جاتني خايبة ومشيت كنتقيا. ماما قالت لي: مالك يا بنتي؟ هي وبابا. قلت لهم: راه فيا هاد الرواح، انا مريضه. مشيت نعس، قلت لهم: الصباح ما غاديش نمشي للمدرسه، راني مريضه. قال لي بابا: حتى الغدا ونديك للطبيب. قلت لبابا: لا، غير هذا الريح دابا يفوتني. صافي مشيت نعست. دازت سيمانه وانا على هذا الحال، وانا نكتشف راسي حامله. درت تحليله، طلعت حامله. السيد طافي التليفون. ميمتي، واش ندير؟ بدات كلشي كتبان وكتكبر. انا كنلبس الواسع باش ما تبانش. خالتي شكات فيا، قالت لماما: شوفي بنتك يمكن حامله، شفتها غير كتلبس طويل، كرشها بحال خارجه، كتبقى تدركها. ماما متيقاتهاش، قالت لها: بنتي كنتيق فيها. هي تجي لعندي للبيت، حيدت لي حويجاتي، شافت كرشي، سدات الباب بالساروت ديال الزنقه. قالت لي: ياك يا بنتي، شنو هادشي اللي درتي؟ وشكون مول الفعله؟ قلت لها كلشي. قالت لي: صافي، شوهتيني وكلشي غيولي يهضر فينا، هادشي اللي نستاهل يا بنتي يا ليلى. قالت لي: هاد الولد. كتعرفيه؟ قلت ليها لا. قالت لي فين كيسكن؟ قلت ليها لا. قالت لي عطيني نمرتو. قلت لها طفاها. قالت لي عرفتي شنو، بلا ما نمشيو ندعيوه غادي نتشوهو، هاد الولد ولا البنت غادي تعطيه ليا فاش تولدي. صافي وافقت. داتني عند دار والديها في العروبية، مات الله يرحمهم ويغفر ليهم. صافي بقيت شادني الوجع، عيطت على القابلة ولداتني. نسيت ما قلتش لكم يا البنات، ماما دارت راسها حامله وكان الحمل ديالها ما مستقرش، وكتبات على بابا الله يسمح ليها. قالت لي غنمشيو وليلى غادي تقابلني. قال لي راه البنت كتقرا. بقات عليه حتى قنعاتو. قالت لي كنت بغيتي الولد وعام مادام جاب هو فرح. صافي مشينا، شدني الوجع ولداتني القابلة، كلشي كان مزيان. بابا دار واحد اسبوع كبير، هذاك ماشي اسبوع هذاك عرس، كلشي مصدوم كيفاش ولدات. هي عطيها طبيب انذار وولدات، الا ولدات غادي تموت. قالت لهم كنت كنصلي قيام الليل وكندعي الله باش يرزقني ولد. هنا كانت فرحه كبيرة. سماه بابا محمد. انا نمشي نكمل قرايتي، عاودت العام. صافي بابا تغير ولا حنين في ماما وبزاف، كان ديما كيهددها باش يتزوج عليها. هاد الولد اللي هو ولدي غير حياة ماما، واخا كنت كنتعذب ديما كان كيقول لي اختي، فين ما كيقولها ليا كنت كنتعذب. صافي طلعت الباك، نجحت، جبت مزيان. صافي ديتها غير في قرايتي. محمد كيكبر معايا. واحد النهار قلت لماما صافي انا عييت وبغيت نقول لهم الحقيقة. قالت لي ياكي انا ستاتك وبغيتي تفضحيني وبغيتي بابا كيطلقني، علاش هادشي؟ قلت لها ما بقيتش متحملة ولدي يقول لي اختي. قلت لها ماما بغيت ولدي يعرفني انا هي ماما وغنعاود ليه الحقيقة. قالت لي هذاك ما عمره ما يكون ولدك، هذاك خوك غير نسايه. بقيت كنبكي علاش يا ربي علاش؟ قالت لي ديها في مستقبلك، انت مازال صغيرة، مازال تزوجي وتولدي ولادك، دابا ديها في مستقبلك عاد شوفي الزواج. قالت لي الا قلتي هاد السر غير نساي عندك ماماك. فكرت مزيان ومزيان، قلت خسرت شرفي ولكن ماما ما نخسرهاش، دابا يهديها الله من بعد تقول ليه وتقول لولدي الحقيقة. البنات انا جيت اليوم شاركت معكم قصتي، بغيتها تكون عبره وما تثقوش البنات. البنات هذه نهاية القصة ديالنا، وما تنساوش الاراء ديالكم والتعاليق ديالكم لصاحبه القصة، وما تنساونيش من les j'aime و les abonnés ديالكم. كنبغيكم بزاف ومرحبا بكم ان شاء الله نتلاقاو في قصة جديدة.